مشتاقين. رجعت لكم ب vlog جديد، وش عجب بالسيارة ما اعرف. هاي صار كم vlog ابلش بيه اني بالسيارة. Hi علاوي. Hi. شلونكم؟ هلا عيني، انت شلونك؟ انا زينة، مقابلتك ومقابلني واحد بوجه الله. 24 والله احنا 7. بالسيارة من غير ما نسوي لكم فعاليات حتى تتونسون ويانا ونونس نفسنا همين. بالضبط، وين نروح مكان حلو نحب ناخذكم ويانا حتى ما يكون ملل ونرجع لكم بين فترة وفترة. المهم يا حلوين، اليوم طالعين بمكان كلش حلو. احنا بلشت اجواء ال fall، يصيحوها اجواء الخريف باريزونا. احنا الشتاء مالتنا كلش حلو وممتع، وقلت لكم هذا الشيء سابقا. اريزونا، sorry على عادي. اريزونا هنا هسه بلش الصيف عندنا مقارنة بباقي الولايات، هسه صيفنا بلش. شلون جو العراق نوعا ما، اما احلى شوية، شوية اقل برودة. بس العراق الشتاء. يعني العراق ابرد، بس هنا شوية اخف البرودة. يعني عادي، يعني اليوم لابس قميص هو المفروض نص ردن، بس عادي يعني. تبريد، يعني هسه تبريد مثلا كلهم. اي هسه الساعة بالثنتين الظهر يمنا، فاتحين تبريد طبعا بالسيارة، ودرجة الحرارة برا يعني تقريبا 30، 29، 30، فهذا جونا يعني دائما هيك بالشتاء كلش حلو. جو. بالليل تصير فد 20، 18. هاي اريزونا، الحدائق تعمر بالشتاء ودائما نقعد بالحديقة ونتونس، فاكيد مكانكم خالي دائما. اكيد مكانكم خالي ومو خالي، لا خالي. ننوش وتوتو سلموا على المتابعين. Hi. شلونكم؟ شخباركم نايا وتيا؟ زين. اليوم شنو عندنا من الايام بالعربي؟ شو نقول؟ Weekend. لا مو weekend، يوم احد. شنو احد بالانجليزي؟ Sunday. It's Sunday، يعني باكر شنو عندنا؟ مدرسة. مدرسة. فرحانين ننوش وتوتو؟ اي، بس مو فرحانة باكر. ليش؟ أنا. ليش؟ انتم فريق الكسالة لو شطار؟ ادرس we don't like it. ليش؟ ليش ما تحبي مدرسة؟ لازم نقعد اي in the morning. اي، وشنو يعني اكو احنا بقعدة الصبح على ما طالعين. Homework من وراك. Homework، شنو يعني homework؟ يعني واجب. فاحنا نروح عند الصبح morning نسوي هم شغل بالمدرسة. اي ما بيها شيء. وبعدين لازم بس نرجع ونسوي واجب. العاد احنا شلون قضيناها؟ هذا حكي ما يفيدكم، براسكم الواجبات بعد قدامش فد 12 14 سنة دراسة، صح لو لا علاوي؟ صحيح. اي خليهم يتونسون، ما لنا علاقة بيهم. يلا. Special. Special توتو، شنو special؟ ما احنا انا نايا we favorite special. إيه. انا نايا lunch ما في شيء اسمه because lunch is the only time you don't need. هسه يا تيا راح تحكي لكم قصة حياة المدرسة، اشوفكم soon بمكانه الحلو، يلا stay tuned. وهاي الحلقة ان شاء الله تكون حلوة وممتعة لكم، منوعة، تخص اجواء الشتاء واجواء عندنا هالوين، هسه اجواء الهالوين واحتفالات هسه عندنا لانه الجو مثل ما قلنا لكم متغير، فخليكم ويانا و stay tuned. I see this life like a swinging vine. Swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right. Doing the wrong thing. توتو راح تصعد الحصان. اي والله حصاني، حصاني كان دلال المنايا فخاض غبارها وشرى وباع. حلوة طالعة حياتي riding the horse. تونستي؟ حلو؟ حبيبي. وقد عاينتني فتاع السماع. سوي kiss. مع جبان. Good girl Tia, say high five, high five, say high five, say روح عليها high five. Thank you. رجعي شوي لي ورا اي. Right there, that's 100. Whoa, that's a big 10, bro. 195 and 130 points for Tia today. Excellent stuff. Excellent stuff. Well, ladies, congratulations for that. I'm giving you each a whopping five set of tickets for you to go inside and enjoy, okay? انا يا تيا صار لكم ساعة بهالمحل هالكبرة، ايش قررتوا تشتروا لي؟ شو اشتريتوا لي؟ Squishy. انت شو اخذتي؟ انت يم My squishy؟ alien. هاي fits ويا مالتك النظارة مسوية matching. ها عسولة، شلون الريحة؟ تخبل عاد، علمت على حبيت هاي الستولات تخبل، هي مال كاوبوي مسوين الاجواء. هو كله كعبة. البيوت هناك كلها حلوه. وانت يم طالعة حلوة على السوق. يمكن طالعه باجواء ناقصنا البوت، بس مو مال البس ابيض بهاي الاجواء، ما اعرف. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me nothing. You can't tell. المكان والله حلو كلش، عايشين. شيء غريب، يعني ما جاي من قبل. هذا المكان هو يعني هو اجواء اريزونا وكاليفورنيا وتكساس، هاي الولايات اللي كانوا يمثلون بها افلام الكاوبوي وال Rawhide. Rawhide كانت موجوده باريزونا بس لغوها. تعرف المكان مالتها؟ لغوها. متونسه توتو؟ اي. نايا، حلو المكان؟ تيا، شنو تسوين؟ And we're finding gold in here. You're finding gold in here? Yeah, they said you can فيها either ذهب؟ keep it or you can just use like candy. I don't know. No، انت طالعين من عنده ذهب وتروح يرجعوك اشياء، يعطوك بمكانه candy. ماكو تقشمر، تاخذين ذهب. I don't care about candy. I don't really like candy. A lot of kids, they like it. Danny, I don't. يعني You know me. شنو يعني ما تحبين انت الحلويات؟ إيه. But you know me, أني but yesterday أني يلا نايا، هاك هذا چيس مالتك، اخذي من ايدي. هذا من ايدي. هاي دور نايا هسه؟ يلا نايا، يلا. شو عاد تسوي؟ يلا دوري، دير بالك. No, we have to find gold. يلا هاي كيفك. نايا، شو تسوين؟ تدورين ذهب؟ بس شنو القشمر على السودة؟ ليش؟ ياخذون يطلعون الذهب يحطوه بالچيس، okay، بعدين يبدلون اياه بال candy. كلش زين، كلش كان. ذهب بالحلويات. بس هذا على مبين ذهب ذهب. اصلي، إيه. ذهب فالصو هذا. إيه، قشمرون رجال، بس هي activity حلوه. ما شاء الله، صلوا على محمد. هاي سبايك، سبايك، لقوا سبايك. صاعد الذهب. ها هي، روح ببالك طقيت. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt. ها توتو، هاي ايش تسوين؟ خليه milk. تاخذين milk؟ إيه. تاخذين حليب؟ إيه. Go. It's this one. يعني قبل انت تحلبين بابا real بقرة؟ مو بقرة حقيقية. Be gentle، على كيف شويه. مشكلة ماكلين موكليهم وكملان كملان. If you let all the animals rotate every about 2.5 to 3 hours into these kind انت جوعانة؟ جوعانة؟ ماكو خطية توتو حلوة؟ اجيب شوي واحدة بالليل؟ بعد ذيل. بعد ذيل مثل سنكي. مو مثل سلينكي لا. باي يهزون ذيل. باي باي. هذا ما ادري شنو سلينكي. Apply to PA school and in May. لا توكله، يقول لك. ايش بس؟ ابغى food، no food، خلصاني food. صور صور صور. تاكلين هاي؟ بصي، صار على ايدي. غسل غسل. يلا. تعالوا ناخذكم صور. ها نايا، يلا اختاريتي بعدين؟ لا تشيليها من هذه. ها توتو، انت اخذتي وحده حلوه. توتو، تيا ما اخذتي؟ يلا بالعافية. هلا نايا وتيا، شلونكم؟ واخيرا اجينا يا مكان. نشتري مالتنا ال Halloween costume. okay، انت شنو حتصيرين نايا؟ انا اصير شرطية. شرطية، بوليس. وانت تيا؟ انا راح اصير ملاكة. ملاكة؟ هاي فدوة للملاكة، عود مو ملاك. ملاك. okay حياتي عسولة، متونسة جاي فرد هالوين. ساعة بيش هسه؟ 9:30 بالليل، قفلة وإلا يجيبونه. حتى اخلص من النق مالتهم لين ذبحوني، موتوني الصبح ليل نهار. خطية حقهم، مو ما بقى شيء. لا، وكل ساعة، احنا ما بقى شيء، كم يوم على هالوين؟ احنا بجد بالشهر أسبوع. 25، بعد تقريبا 6 ايام. 6 ايام. كل يوم قاموا باليوم في 6000 7000 شخصيه، فقلت له عيني حبيبي، ما دام weekend عندنا عطله نهايه الاسبوع، انا اروح نشتري لهم ال costume واخلص وشي راحت بالي، لانه باليوم كانوا يبدلون الشخصيات. يلا خلينا نطب. سوي لكم جولة حلوة، جوز يعني نحصل شيء. يجوز. بعد ما ندري. هلا بنات، شلونكم؟ واخيرا اجى يوم هالوين. حلو. توتو، انت شنو شو لابسه؟ غير شيء، مو على اساس تلبسين angel، ملاك تطلعين؟ ما قلت اي شيء. ما لقيتي؟ ما حلوات؟ ما حبيتوا؟ طالعه. انت شنو اخذتي بعدين؟ I'm wearing Glinda from Wicked. مال Wicked، okay حلو. وانت نونو، لقيتي مالت الشرطي؟ حلوة، طالعة حلوة حبيبتي، تخوفين. يلا، وانت سيد سلينكي شنو طالع؟ صوصة جاية؟ تخبل. هاي الصوصة جاي، هاي اللحماية، وهذا الكاتشب، وهذا الخردل، وهاي الصمونة، بس جيبه واكله. خبل خبل خبل. هاي سنكية. يلا هسه حناخذكم ويانا جولة، نسوي trick or treat. So انا لابسه ميني ماوس من ببساطه، ما متهيئه بدل، بس قلت يلا على واهس الجهال واهز السلينكية، خلينا نطلع برا نسوي ماجينه يا ماجينه بالعراقي، trick or treat بالامريكي. خلاص يلا نشوفكم. Happy Halloween. شنو الإبداعات والعناكب والتفاصيل، أصل التفاصيل. باعوا الجمال، باعوا هذا مهلوين، هذا ال light، هذا معلق لنا اياه فوق، انا هم خالين ملاعيب العيد. شنو رأيكم انتم بالديكورات؟ طبعا كل منطقة شكل. باعوا هذا الوحش، صار عندي حول وداعتكم، صار عندي حول. وال spiders هذول اللي حاطيهم no one leaves، يعني ما يعني اللي يطب هنا ما راح يطلع، يمشي على رجله بين قوسين. Yes مامي، ها توتو يلا روحي. نجيبهم بعد حلويات، قلت لهم هذا اخر بيت وكافي، رجلنا صارت خيوط، خلصنا. كملتوا؟ هم طبعا شالوا ال pillow sheet حتى يحطون بها اكثر وحده candy نقدر. Wow توتو، wow. وننوشي نزعت الشفقة لين تعبت منها الشرطية نايا. وهاي مشموشي الحلوة ال cousin مالتهم. انت شنو مالتك اسمه؟ انت شو اسمه؟ Ghost face. Ghost face، وجه الشبح. تذكروا هذا كان اكو فيلم قديم قديم. خلصنا؟ نقول لهم see you soon، see you soon. خل انا هم اسلم عليهم، نشوفكم قريبا ان شاء الله ب vlog ثاني. ان شاء الله عجبكم ال vlog، وباعوني اني والضوء حتى ابين، لان ظلمه في ظلمه في ظلمه. See you soon، وان شاء الله الفيديو عجبكم، وكتبونا بالتعليقات، واللي ما مسوي subscribe يا ريت يسوي subscribe وتفعلون الجرس حتى تشوفون كل شيء جديد، لان اذا ما فعلتوا الجرس ما راح تشوفون فيديوهاتنا. نحبكم، نشوفكم قريبا، bye bye. توتو. نعم. فرحانه happy birthday مالتش قريبا، الميلاد مالتش، عيد ميلاد ال birthday. إيه. Happy birthday انتي.